بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله
أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله.
أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم أعتقني من النار وادخلني الجنة يا
رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار
وأدخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقني من النار وادخلني الجنة يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك عفو تحب العفو عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف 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 عني.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني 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 اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 أستغفر
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا بالي يا الله يا متعالي يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مالك الملك يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله
يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله. അൽഹംദുലില്ലാഹ്, ഈ പുണ്യരാവിൽ ലൈലത്തുൽ ഖദർ പ്രതീക്ഷിക്കുന്ന രാവിലെ നമ്മൾ ഈ ചൊല്ലിയ അദ്കാറുകൾ, ദിക്റുകൾ, ദുആകൾ, അസ്മാഉൽ ഹുസ്ന നമ്മളിൽ നിന്നും ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ. ലൈലത്തുൽ ഖദർ കിട്ടിയ സൗഭാഗ്യവാന്മാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ അള്ളാഹു നമ്മളെയൊക്കെ ഉൾപ്പെടുത്തി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാ വിഷമങ്ങളും പ്രയാസങ്ങളും ഈ റമളാനിൻ്റെ ബറക്കത്തുകൊണ്ട് അള്ളാഹു തആല മാറ്റിത്തരുമാറാവട്ടെ. അവസാനത്തെ 10 ഒറ്റയിട്ട രാവുകളിൽ ലൈലത്തുൽ ഖദറിന് കൂടുതൽ സാധ്യതയുണ്ടെന്ന് മഹാന്മാർ നമ്മളെ പഠിപ്പിക്കുന്നുണ്ട്. ഇന്നത്തെ ദിവസം എല്ലാവരും ഹയാത്താക്കുക. ഇന്നത്തെ ദിവസം ദിക്റുകൾ, ദുആകൾ, സ്വതക്കകൾ കൊണ്ട് ധന്യമാക്കുക. കഴിയുന്ന പുരുഷന്മാരെല്ലാവരും അടുത്തുള്ള പള്ളികളിൽ, മസ്ജിദുകളിൽ ഇഅ്തികാഫിരിക്കുക. മുത്തുനബി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങൾ റമളാനിലെ അവസാനത്തെ 10 ദിനങ്ങളിൽ വിശുദ്ധ മസ്ജിദിൽ കഴിച്ചുകൂട്ടിയിരുന്നതായി നിരവധി ഹദീസുകളിൽ കാണാവുന്നതാണ്. സൽക്കർമ്മങ്ങൾ ചെയ്യാൻ അള്ളാഹു നമുക്കെല്ലാവർക്കും തൗഫീഖ് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. ലൈലത്തുൽ ഖദർ കൊണ്ട് വിജയിച്ച സൗഭാഗ്യവാന്മാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ അള്ളാഹു നമ്മെ ഉൾപ്പെടുത്തുമാറാവട്ടെ. നമുക്കൊക്കെ ഒരുപാട് ഉദ്ദേശങ്ങൾ പൂർത്തീകരിച്ച് കിട്ടാനുണ്ട്. രോഗം കൊണ്ട് പ്രയാസപ്പെടുന്നവരുണ്ട്, കടം കൊണ്ട് പ്രയാസപ്പെടുന്നവരുണ്ട്, വീടില്ലാത്തവരുണ്ട്, മക്കളില്ലാത്തവരുണ്ട്, തുടങ്ങിയ നിരവധി അനവധി പ്രയാസങ്ങൾ കൊണ്ട് ബുദ്ധിമുട്ട് അനുഭവിക്കുന്നവരാണ് നാം ഓരോരുത്തരും. ഇന്നത്തെ ദിവസത്തിൽ കഴിയുന്നതും ഇബാദത്തുകളിൽ മുഴുകി ദുആ ചെയ്യുക. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആലയോട് കൈയുയർത്തി തൗബ ചെയ്ത് ദുആ ചെയ്താൽ അല്ലാഹു സ്വീകരിക്കുക തന്നെ ചെയ്യും. ദുആകൾക്ക് ഇജാബത്തുള്ള ഉത്തരം ലഭിക്കുമെന്ന് ഉറപ്പുള്ളൊരു രാവ് കൂടിയാണ് ഇന്നത്തെ രാവ്. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മുടെ ഹലാലായ നല്ല മുറാദുകളൊക്കെ ഹാസുലാക്കി തരുമാറാവട്ടെ. അവസാനം ആഖിബത്ത് നന്നായി മരിക്കുന്ന സൗഭാഗ്യവാന്മാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ അല്ലാഹു നമ്മെ ഉൾപ്പെടുത്തട്ടെ. എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും അല്ലാഹു തആല മാറ്റി തരുമാറാവട്ടെ. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ ഹംദൻ കസീറൻ ത്വയ്യിബൻ മുബാറകൻ ഫീഹി അലാ കുല്ലി ഹാൽ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم انزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع. وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال قهرك والوباء وتحجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله الأبرار. اللهم اجعلنا من الحلال مرزوقين ومن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وإلى وجهك الكريم ناظرين. اللهم اجعلنا من الذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين بحق سيد الذاكرين. إلهي بجلال قدسك وبجمال أنسك وبالنظر إلى أوليائك وبقربك إلى أصفيائك
وشوقك إلى مشتاقك ومحبتك لطاعتك أن تنبر قلوبنا وتجعلنا من أهل حضورك حتى يتيسر لنا سباحة بحار الأنوار وتهيئ لنا إخراج درر الأسرار. اللهم شرفنا بمشاهدة جمالك وخلعة بصالك وارزقنا نعمة لقائك واحشرنا في زمرة أوليائك. اللهم طهر قلوبنا من الشرك والرياء وزين ألسنتنا بالذكر والثناء. اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك وطاعتك وإسلامك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ولأساتذتنا ولتلاميذنا ولسائر المسلمين والمسلمات. اللهم اقض حوائجنا وتدفع بلاءنا وتشفي أمراضنا وأمراض أهلينا وأولادنا وأحبابنا ومن له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من علماء الآخرة ولا تجعلنا من علماء السوء. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة يا رب العالمين. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.